طاعة الأوامر واحدة من أهم الأشياء اللي طفل التوحد محتاجها في بداية التدريب. بتفرق معاه كتير جدا. لما الطفل بيبقى مطيع وملتزم ساعتها تقدر تعلمه، لأن هو طول ما هو بيرفض، طول ما هو مش عاوز يتعاون، طول ما هو بيحاول يبعد عنك وانت حاولت ان انت تقرب منه او تعلمه، في الغالب بيرفض. لكن طاعة الأوامر هي اللي بتسهل لي الجزء ده، ان انا اقدر اخلي طفل التوحد يبتدي يتعلم واقدر اوصل له المعلومة اللي انا عايزها، واخلي طفل التوحد يبتدي يتعاون معايا. طيب ليه وعشان ايه وازاي بتشتغل طاعة الأوامر مع طفل التوحد؟ الكلام ده النهاردة هنشرحه لكم بالتفصيل، خليكم معنا. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. النهاردة هنتكلم في موضوع أنا شايفه هو أهم موضوع لطفل التوحد على الإطلاق، ألا وهو موضوع طاعة الأوامر. طاعة الأوامر الفكرة بتاعتها ببساطة إن أنت بتحاول تخلي طفل التوحد يبقى متعاون معاك وينفذ المطلوب وينفذ اللي أنت عاوزه. لأن أنا من وجهة نظري أنا شايف إن أنت طول ما طفل التوحد ما بيتعاونش معاك، بيطنشك، مش راضي يتواصل معاك، من الصعب جدا إن أنت تقدر تغيره، ومن الصعب جدا إن أنت تقدر تخليه يتخلى عن صفات التوحد اللي هو بيحبها جدا، مدمن عليها جدا، بالنسبة له أجمل حاجة في الدنيا اللي هي صفات التوحد، فهو عمره ما هيتخلى عنها عن طيب خاطر. فالفكرة دي مهمة قوي، ان لازم تبقى عند كل ان لازم طفل التوحد يبقى مطيع. لكن قبل ما تبتدي احب انوه ان مركز الدكتورة حنان محمود في إمارة عجمان في الإمارات العربية المتحدة، مركز الأوج، هو مركز موجود عشان يخدم أطفال التوحد بجميع درجاتهم، والمركز ده تحت رعاية الدكتورة حنان محمود، واحدة من أفضل دكاترة أطفال التخاطب المتخصصة في تدريب وتأهيل أطفال التوحد. تطلب منه حاجة بتمر بثلاث مراحل. واحد، ان هو لازم يسمعك، ومن المؤكد ان طفل التوحد في اغلب الاحوال بيسمع كويس، واغلب الامهات بتعمل اختبار سمع والطفل فعلا بيطلع ان هو بيسمع. تاني حاجة، هو بيفهمك وبيفهم الامر اللي انت طالبه، والدليل على كده ان الاشياء اللي هو بيحبها والاشياء اللي هو عاوزها لما بتيجي تطلبها منه كويس، تعالى نخرج، تعالى خد حلاوة، تعالى اتفرج على التلفزيون، الحاجات اللي هو بيبقى محتاجها هتلاقيه بيسمعك وبيفهمك وكمان بيديك رد فعل. تالت حاجة، وهي دي المشكلة الكبيرة جدا، ودي أكبر مشكلة في طفل التوحد، إنه ما بيدكش رد فعل إلا لو هو محتاجك. هو بيكره العالم بتاعنا وبيكره التواصل بتاعنا، ولكن في بعض الأوقات هو بيبقى مضطر إن هو يتواصل عشان ياخد الحاجات اللي هو عاوزها. فأنت بتلاقيه في أوقات اللي هو محتاج حاجة بيجي يتواصل معاك، وهو اللي بيجي لك وهو اللي بيشدك كويس، وحانا تطلب منه طب افتح كذا، طب اعمل لي كذا، وتلاقيه بدأ يتجاوب معاك لأنه هو عاوز حاجة. طيب لو مش عاوز حاجة هو بيقرر إنه ما يتعاملش معاك، فهو بيكره التواصل، ما بيعملوش إلا لو كان مضطر. طيب ايه بقى علاقة طاعة الأوامر بقصة ان هو بيطنش ومش راضي يتعاون؟ الفكرة كلها ان انا عاوز ادرب طفل التوحد ان هو دايما يديني رد فعل. لما انا اجي اتواصل معاك انت تتواصل معايا. الفكرة مش فكرة في الامر ذات في حد ذاته، الاوامر كأوامر، الفكرة مش في الأمر أصلا. أنا الأمر في حد ذاته أنا لا يعني لي أي شيء على الإطلاق. أنا اللي بدور عليه إنه يديك رد فعل. أنا طلبت حاجة، أنت سمعتني، فهمتني، واديتني رد فعل. من كتر ما انت بتعمل الكلام دوت مرة واثنين وثلاثة واربعة وعشرة وعشرين وثلاثين ومئة مرة في اليوم، الولد بيبتدي الأول يقاوم. انت بتبتدي شوية تبتدي تديله دفع شوية، لا معلش هتنفذ، لا لو سمحت هتعمل كذا، وتبتدي تمسك ايده وتبتدي يلا تضغط سنة شوية، يبتدي يتعود ان هو يبتدي ينفذ الأمر. اللي هيحصل في أول 10 أيام هو هيبقى رافض ومش عاوز الكلام ده وبيكرهه، لكن انت بقدر الامكان بتحاول ان انت تضغط شوية على الولد بحيث ان هو ينفذ الامر. بعد 10 أيام اللي بيحصل بيبتدي يتأقلم، وبيبتدي مقاومته تبتدي تقل، بيبتدي يتعاون. في اخر الشهر خلاص هو بيتعود على الكلام دوت. في ناس في الجزئية دي بالذات دايما بيرد يقول لك لا ده خلاص ده هيبقى عامل زي الروبوت، وهو خلاص موجه وما بينفذش غير الأوامر دي، وهو بس الأوامر اللي انت بتحفظها له، لكن بقى الحاجات التانية كويس ما بيستجيبش. والكلام ده عالي تماما عن الصح. انا اهو دلوقتي بقول لكل جربي ادي ابنك اوامر، بس العدد يكون محترم، ما يقلش عن 100 امر في اليوم، وشوفي اخر الشهر ايه اللي هيحصل. وهنا انا ما بتكلمش ان هو يبقى مطيع،
خالص. انا بتكلم في حتة تانية، انا بتكلم في اصل المشكلة اللي هي ايه؟ ردود الافعال. اول حاجة الام تبتدي تلاحظها لما بتدي الولد اوامر كمية كبيرة 100 امر في اليوم لمدة شهر، ان علاقتها بابنها ابتدت تتحسن. نمرة 2 ابتدى يبقى له ردود افعال. نمرة 3 علاقته بابوه واخواته ابتدت تتحسن. طيب ايه علاقة الاوامر بين الولد يبتدي علاقته تتحسن بابوه وامه واخواته؟ ببساطه شديده لانه ابتدى يتعلم يبقى له ردود افعال. قبل كده ما كانش بيدي ردود افعال، لما يجي يتعامل مع اخته مطنشها هوا كانها مش موجوده، امه تتعامل معاه هوا كانها مش موجوده الا لو عاوز حاجه، ابوه نفس القصه. لكن لما انت ابتديت تدرب الولد على طاعه الاوامر، ودي مش الهدف الرئيسي، الهدف ان انت ابتديت تدربه ان يدي لك رد فعل، الولد بيبتدي يتعود ان يبقى يدي ردود افعال، وبيبتدي يكتشف ان ردود الافعال اللي بيديها مش وحشه زي ما هو متخيل، مش سيئه زي ما هو كان فاكر. فبيبتدي يكتشف لا والله ده التواصل مع اهلي مش وحش، فتلاقيه خد خطوه لقدام، علاقته بامه اتحسنت، ابتدى يلعب مع الاولاد، ابتدى يبص لها. ودايما انا وكل ام دايما بسالها السؤال دوت بعد شهر من لما بحط خطه للام وببتدي اعلمها ازاي تعمل حاجه مع ابنها. اول سؤال بساله لها في المره الثانيه لما انا بقابلها، ابتديتي تحسي ان ابنك بقى موجود معاكي؟ اول حاجه تقول لي قالت لي انا اول مره احس ان انا عندي ابن، قبل كده ما كنتش حاسه بيه كانه مش موجود، لا دلوقتي بقى له ردود افعال وابتدى يتواصل معايا ومبسوطه ان انا بقى لي علاقه بيني وبين ابني. هو ده اللي انا بدور عليه. اللي يفكر من المنظور ان طاعه الاوامر عشان طاعه اوامر، ده تفكيره قاصر، مش ده المطلوب ولا ده اللي انا عاوزه. انا كل اللي بدور عليه ان انا ابتدي ادرب طفل التوحد ان يبقى له ردود افعال، وبالتالي بعد فتره يبتدي يتعود ان يبقى عنده ردود افعال ويبقى ده الطبيعي بتاعه، فيبتدي يجرب يدي ردود افعال فيبتدي يحبها. والله كويس. وكتير جدا منهم مثلا على سبيل المثال بتقول لي بعد شهر لا ابتدى يرد على اسمه، مع انها ما دربتوش خالص ان هو يرد على اسمه، لكن بما انه بقى له ردود افعال وابتدى يحس بحلاوه انه يتعامل مع اهله الموجودين في البيت، فابتدى يحب الكلام دوت، فبقى ياخد خطوه لقدام. فاللي فاكر ان طاعه الاوامر عشان طاعه الاوامر، للاسف الشديد ده تفكيره قاصر. طاعه الاوامر عشان احسن ردود افعاله، عشان اخليه يبتدي يتعامل معانا فيبتدي يحب التعامل معانا. دي الفكره بتاعه طاعه الاوامر اللي بحاول افهمها لكل ام. طاعه الاوامر واحده من اهم الاشياء. طول ما ابنك مطيع هتقدري تعلميه، هتقدري تديله معلومه، هيقدر ياخدها منك، هيقدر يديها لك، هيبقى فيه تفاعل هات وخد. وانا عايز اعلم طفل التوحد ان يبقى فيه هات وخد ما بينهم هما الاثنين. القصه مش قصه ان طفل التوحد خلاص نفذ دي هات دي خد، لا خالص خالص. ده للاسف اللي بيفكر فيه الناس اللي خبرتها في التوحد قليله، مجرد كل تفكيره اوامر وخلاص، لكن هو لا هو فاهم الاوامر دي المقصود بها ايه، ولا هو عارف ايه المقصود منها، لان غالبا كمان ما بيكونش عنده خبره في تدريب طفل التوحد. فاللي عارف وبيشتغل مع طفل التوحد فترة طويلة بيبقى عارف القصة دي، ان طاعة الأوامر بتحسن ردود أفعاله بشكل عام في حياته كلها، مش بس الأوامر اللي هو بيديها. دي كانت معلومة صغيرة بوضح فيها أهمية طاعة الأوامر في مع طفل التوحد. وأنا كنت كان ليا فيديو قديم شارح طريقة الأوامر ازاي بتتعمل بالتفصيل. لكل أم عايزة تعرف ازاي تعمل طاعة الأوامر ترجع للفيديو القديم ده، كيف تجعل طفل التوحد مطيع وملتزم خلال 30 يوم. ده فيها شرح تفصيلي ازاي تقدر تعمل تدريبات طاعة الأوامر لطفل التوحد. وأتمنى يا رب إن شاء الله يكون الفيديو عجبكم. ولو ليكوا أي سؤال أو تعليقات أو تجربة في حتة ردود أفعال طفل التوحد بعد التدريب على طاعة الأوامر، يا ريت نكتبها تحت عندنا في التعليقات. واوعى ننسى الاشتراك والسبسكرايب في قناة اليوتيوب. كان معاكم دكتور أحمد عبد الخالق.